أهلا وسهلا فيكم مرة ثانية في قناتكم، قناة تطوير إبداع. هذا جزء مخصص في تعليم الإكسل للمبتدئين. قبل هيك سجلت فيديوهات درجت فيها من بداية عمل الإكسل، وبلشت أطلع تدريجي للمبتدئين كيف إنهم يبلشوا استخدام الإكسل، على أساس إنه في النهاية نوصل لدرجة الاحتراف في استخدام الإكسل. اليوم راح يكون عندنا موضوعين، والموضوعين كمان بنفس الوقت مهمين، ومبتدئين الإكسل راح يحتاجوه خلال فترة شغلهم. ما في واحد بيشتغل بالإكسل ما راح يحتاج هذا الموضوع. الموضوع الأول راح يكون كيف بنقدر ندرج شعار الشركة على صفحة الإكسل بحيث إنها تنتقل من صفحة لصفحة تدريجيا بدون إضافتها مرة ثانية. يعني كل صفحة راح نفتحها بالشيت يلي نحن شغالين فيه مباشرة اللوجو راح ينتقل للصفحة الثانية والثالثة والرابعة وهيك. وكمان الموضوع الثاني كيف بنقدر ندرج الشعار المائي، يعني انه احط شعار بنص الصفحة في الاكسل يلي نحن شغالين فيه، وكمان بنفس الوقت انه ينتقل تلقائي من صفحة لصفحة، وانه هذه الشعار المائي او العلامة المائية اللي بدك تميز فيها صفحتك في إلها نوعين، ممكن إنها تكون كتابية وممكن إنها تكون صورة. فهذا هو موضوعنا اليوم، وهو موضوع كتير مهم، ولازم مبتدئين الإكسل إنهم يكونوا يعرفوا فيه ويعرفوا يتعاملوا معه. لما بدنا نيجي ندرج الشعار، هاي الصفحة أكيد اللي تابع فيديوهاتي قبل هيك بعرفها، لما كنت أساوي رواتب للموظفين، وهون لما شرحت عن دوال الإكسل، الدوال الأولية للمبتدئين. بدنا نيجي هلأ لنقطة كيف بدي أدرج شعار الشركة على صفحة الشيت اللي أنا شغالة فيها. أول إشي بنيجي لإنسيرت، تمام؟ من إنسيرت بنروح لهيدر أند فوتر. طبعا معروف الهيدر أند فوتر إنك أنت بدك تحط هيدنج للبيج اللي أنت شغال عليها، والفوتر إنك بدك تحط تغيير للصفحة، يعني رأس الصفحة وأسفل الصفحة اللي هو تغيير الصفحة. تمام؟ بنضغط عليها بنلاحظ إنه هون طلع لنا مربع. شو بدنا نساوي؟ الشعار يا إما بدك تحطه على اليمين أو على النص أو على الشمال. لو بدي إياه بالنص، هي اوريدي محطوط بالنص عندي. لو بدي على اليمين بحرك بعمل كليك على اليمين، لو بدي على الشمال بعمل كليك على الشمال. نيجي أنا حابة أحطه باليمين فبحطه هون. بعدين نيجي لآيكون بيكتشر، بحط البيكتشر هون، بضغط عليه هون. ولنفرض انه انا بدي استخدم شعار انا استطيع، اللي هو الشعار اللي دائما بستخدمه بالفيديوهات تاعوني. بنلاحظ انه الشعار جاي لاقصى اليمين. فكيف بدي احركه؟ بوقف المؤشر هون وبحط على الاند، وبالمسافه بعمله انه يجي بالنص. اذا بدي انزله تحت شوي بعمل انتر. تمام؟ بنبين عنا ان الشعار لسه مش موجود، ما في غلط بالشغل، الشغل مضبوط 100%. عشان يظهر الشعار عندي بضغط على اي سيل موجوده بالشيت وهيو. فبنلاحظ انه طلعت كبيره، فهاي لا تعتبر شعار، هذا يعتبر نوع من انواع الووتر مارك. فبنرجع بنضغط على الهيدر من فوق وبنروح على فورمات بيكتشر. بنلاحظ انه الهاي 14 سم. لما بكون 14 سم يعني راح يجي على تقريبا صفحة الشيت كلها، والويدث كمان نفس الشيء من 19 سم. فهلا نحن بنصير نقلل بالهاي وبالويدث على اساس انه يكون الشعار صغير، على اساس الشعار يصغر. فخلينا نبلش نقلل بالهاي. فلاحظوا وانا عم بقلل
انه الويدث كمان قاعد بيستجيب معاه وعم بيتقلل معاه بنفس الطريقه. خلينا نخليه يكون 3 سم، فلاحظوا انه الارتفاع 3 سم والويدث 4 سم، وخلينا نحط اوكي ونشوف شو راح يصير ونضغط هون. هي الشعار هيوته هون لساته كبير بالنسبه للشيت تاعتي، فبدي ارجع اصغره كمان مره، فبرجع مرة ثانية بضغط عليه وبروح على الفورمات بكشر كمان مرة وبصغره كمان شوي وبضغط هون. هي بين الشعار معي تمام. هي الشعار بين معي، ومنلاحظ كمان انه تلقائيا راح على الصفحة الثانية وراح على الصفحة الثالثة، وكمان شوفوا كيف نزل لتحت. وبنفس الوقت كل الصفحات، يعني مش كل مرة بدي اشتغل بدي احط الشعار، لا الشعار موجود تمام. وهيك الشعار بين كل صفحات الشيت يلي انا شغاله فيها بدون ما اضطر انه كل صفحه شيت اقعد اعمل الشعار وارجع ادخله. نيجي للنقطه الثانيه اللي هي ادراج العلامه المائيه. ادراج العلامه المائيه نفس الطريقه، انا عشان هيك حطيت الاثنين مع بعض، انه حطيت ادراج الشعار وادراج العلامه المائيه في فيديو واحد. هلا العلامه المائيه نفس الاسلوب، بنروح على الانسرت وعلى الهيدر اند فوتر، بضغط عليها وبضغط على البيكتشر وبحط العلامه المائيه يلي انا بدي اياها تظهر على كل الصفحات في الاكسل، ودائما بنخليها بمنطقه النص عشان تظهر على كل الصفحات. وبعمل كليك وبمسكها بحط عليها الماوس وبضغط انتر 4-5 مرات على اساس انها تنط لنص الصفحه، وبضغط على اي مكان وشوفوا كيف هي طلعت العلامه المائيه وطلعت على كل الصفحات. انتبهتوا؟ مرة واحدة تطلع على كل الصفحة. هي الشعار موجود هون والعلامة المائية موجودة هون. هاي الخطوة للعلامة المائية إذا كانت صورة. أحيانا بدنا العلامة المائية بتكون كتابة. بهاي الحالة كيف بدنا نعمل كتابة؟ في ناس بيستخدموا الوورد ارت انه يعمل العلامة المائية فيها. خليني افتح صفحة ثانية، خليها هون تمام. في ناس بيستخدموا الوورد ارت كعلامة مائية. شوفوا شو اللي بدي اعمله، بضغط عليها بكتب اللي بدي اياه، مثلا فاتورة مبيعات، فاتورة مبيعات تمام، وبمسكها وبحطها هون، بمشيها وبمسكها وبمدها على الاكسل. بس هاي الطريقة مش عملية، لانه لاحظوا انه بتطلع فوق الكتابة والكتابات بتختفي، وبنلاحظ كمان انه حتى ما بتنتقل لاكسل شيت ثاني ابدا. فهاي الطريقة مش عملية ابدا. عشان هيك رح نستخدم برنامج، خليني اشيلها، رح نستخدم برنامج الباوربوينت على اساس انه نعمل ووتر مارك كتابي ونضيفه على الشيت، وانه ينتقل بصوره تلقائيه للشيت اللي نحن شغالين فيها، مش تكون بصفحه واحده، تنتقل تلقائي لكل الصفحات. لانه الوورد ارت كان عاجز على انه ينقل لي اياها بشكل تلقائي، كمان كان يجي فوق الكتابه، وهذا الحكي ابدا ما بضبط. فمن عشان نحط علامه مائيه مكتوبه كتابه بدنا نروح على الباوربوينت. هاي الباوربوينت تمام، نضغط عليها ونضغط على الاي، نكتب فاتورة مبيعات تمام. عشان بدنا اياه يكون مائي، فانه بدنا الخط يكون فاهي، مش كثير مبين، فبنختار الجراي وبنكبر الخط كمان شوي تمام. هذه مش بحاجتها،
بنشيل نعمل لها كات، تمام، وبنعمل لهاي روتريت انه بنحركها عشان تبين كعلامة مائية، وبنمدها كمان شوي. شوفوا هلا كيف رح تصير بالاكسل، يعني كمبدأ الصورة، كمبدأ الصورة، بس احنا تحايلنا على البرنامج. خليني اكبر الخط كمان شوي لانه بلقى انه يكبر بكون احسن. شوفوا بنضلنا ناخذ هلا نشوف لاخر حد. هاي 96 كثير مناسب، تمام. شو بنساوي؟ بنسيب الصورة، بنعمل لها سيف. بدي اياها على الديسكتوب، بدي اياها في الريكورد سكرين، وراح نسميها فاتورة مبيعات. انتبهتوا شو الخطوات اللي عملتها؟ عملت بالباوربوينت، خلصت، نسقتها، سيبت الصورة تسييف، بعمل سيف للصورة. هاي صار في سيف للصورة، بطلع منها وبرجع لصفحة الاكسل يلي انا كنت شغالة عليها، ونفس الطريقة بروح على انسيرت وبروح على الهيدر اند فوتر، تمام، وبضغط انتر على اساس انه بدي اياها بنص الصفحة، وبروح على البيكتشر، بروح على البيكتشر، هي شفتوا كيف طلعت معي؟ بضغط دبل كليك هون، بحطها انتر على اساس تيجي بنص الصفحة او في اخر الصفحة زي ما بدنا. هيها بنص الصفحة، وبضغط على اي سيل. لا لازم اصغرها لحظة. وبضغط مرة ثانية على الهيدر اند فوتر، وبروح على الفورمات شوي. خلينا نحطها 15 نشوف وين بدها توصل. هي 18، وبنضغط على اي مكان، وهيها شايفين كيف؟ هيها طلعت هون. ما غطت على الكتابات وما غطت ولا اي شيء عشان نتاكد انها. شوفوا بروح هون مثلا، هون هي بدون ولا اي شيء، بفتح صفحات جديده قاعده بتنتقل تلقائي. مثلا فتحت هاي الصفحه قاعده بتنتقل تلقائي، فتحت هاي الصفحه عم تنتقل تلقائي، انا مش مضطره ارجع اعمل هاي الخطوات مره ثانيه. بمجرد حتى بدون لا كوبي ولا شيء، بمجرد انه ما اسوي هاي الخطوه العلامه المائيه رح تنتقل من شيت لشيت، بدون بس انه مطلوب منا انه نعملها بالشيت الاول، بس بعد هيك ما بنعملها لانها رح تنتقل تلقائي. وهاي من الاساسيات للمبتدئين انهم يقدروا يعملوا هاي الخطوات. وما تنسوا تضغطوا زر اللايك، لانه زر اللايك حقيقي بشجعني، وما بتعرفوا مقدار الفرحه اللي بشعر فيها لما بلاقي في سبسكرايب جديد او بلاقي في لايك جديد منكم. واذا عندكم اي سؤال تقدروا تكتبوه عندي بالكومنت، واي شيء بدكم اياه جديد انتم ما بتعرفوا اكتبوا لي اياه كمان، راح اعمل لكم اياه. ودائما ما تنسوا شعارنا بالقناه هاي،